بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا
هو الله الذي لا إله إلا هو سبحان الله عما يشركون बराबर बढ़ो सब एक साथ आगे पीछे मत करो هو الله الذي لا إله إلا هو سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله